خلينا نبلش نفتح تارو للأبراج بالدور. نبدأ سوا مع برج الحمل. برج الحمل يلا يا حمل، بسم الله. خلينا نشوف عزيزي مولود برج الحمل منتصف شهر 12. خلينا نشوف برج الحمل. برج الحمل طبعا نسيت أني أذكره، شفتي حتى الحمل نسيته. برج الحمل سنة المال، سنة المال، سنة الرزق، سنة ولادة جديدة. شمس الله لا تغيب إلى برج الحمل، من بعض الصبر لح ينطلق مولود برج الحمل. حامل هم شخص عنده بالبيت، يا أما مريض يا أما بشدة، بس لح يطلع منها إن شاء الله. إن شاء الله. عزيزي مولود برج الثور. برج الثور كلنا سمع. كلنا سمع. انطعنت عاطفيا، انغدرت من أشخاص مقربة إلك يا ثور، بس انت لح تضحك بالنهاية. الكارما لح تلعب لعبة حلوة، الحق يرجع لك. برج الجوزاء. برج الجوزاء محسود، قلق، متوتر، غلط غلط، ولح يرجع يعيد حساباته برج الجوزاء ويرجع ينطلق إن شاء الله. عزيزي مولود برج السرطان. برج السرطان متهيئ إلى سفر وخربة السفرية، أو محتاج إلى مال، يمكن شوية خسرت خسارة، الله لح يعوضك يا سرطان، وانطلاقة حلوة بعد شهر 4 بالسنة الجديدة. عزيزي مولود برج الأسد. برج الأسد لح تدخل وبقوة داخله، لح تواجه، والشريك ده يحاول يرجع، ده يحاول يعتذر. زواج خطوبة لمولودة برج الأسد والله أعلم، بس انطلاقة حلوة ولح يرجع شي من الماضي وتوقيع ورقة. حلو. عزيزي مولود برج العذراء. برج العذراء كثير ناس تحكي وراك باللوكلوك، فأنت طنش تعش، أنت ذكي وتعرف شلون تطلع منها إن شاء الله. تغيير بيت أو عمل أو ما أعرف شنو، لح تغير مكانك. امرأة مثل السرطان، هي يمكن برج السرطان، تركض وراك وزاعجة أفكارك يا عذراء. عزيزي مولود برج الميزان. برج الميزان العصا لمن عصى، عندك منصب لح تحصل عليه، ما يخلى الأمر من شخص وراك يدور وينبس وانت دوسه برجليك، انت قاعد جالس إن شاء الله على عرشك ولح تحصل على مركز حلو يا ميزان. حبيت الصورة صراحة. عزيزي مولود برج العقرب. برج العقرب البعض وليس الكل، البعض بيحس حاله مربط من الحسد والعين. برج العقرب راجعت دكتور عيون أو إذان الأذن، أو عندك ما أعرف راجعت دكتورك رجل ورا ورجل قدام، محسود يا العقرب. والبعض من مواليد برج العقرب طريق سفر وعقود حلوة لح تتوقع. عزيزي مولود برج القوس. قوس. برج القوس جايك مال، جايك رزق، يد مساعدة، أوراق لح تتوقع جنسية أو إقامة لا أعلم، شراء عقار أو تبيع عقار، اعتذار من الشريك والله أعلم. عزيزي مولود برج الجدي. برج الجدي اللي أسميه أبو راس يابس. برج الجدي العنيد يا العنيد، أكثر من الثور، أكثر من الجوزاء. أي برج الجدي أعند برج بس قلبه طيب. برج الجدي سمعت أخبار، يا أما أنت راجعت دكتور، يا أما عندك شخص مريض بس مراجعة دكتور وعلى بياض، ولادة طفل جديدة لمولود برج الجدي والله أعلم. عزيزي مولود برج الدلو. برج الدلو تحدي قوي، نهاية السنة شهر 1 لازم تطلع من هاي الشدة يا دلو. فعلا الدلو تعب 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 بشكل مو طبيعي، بس عنده انتصار قوي وولادة جديدة ولح يطلع من الشدة اللي هو بيها والله أعلم. نختمها بعزيزي مولود برج الحوت. برج الحوت كرت الحظ. برج الحوت كرت الحظ، أنت بالصدارة. برج الحوت هاي السنة لح تكون عليك خير أو لح تختمها بخير إن شاء الله.